على شكون اللي ضرب 22 مليار اللي كانت تحطات من الميزانية من جيوب المواطنين باش يخدموا بها ال terrain ديال الرباط؟ ماشي سي اوزين اللي لا زين لا مجي بكري. وشكون اللي صوت ضد ملتمس الرقابه؟ ماشي السي الشكر، السي الشكر ماشي هو اللي صوت ضد ملتمس الرقابه. وشكون اللي خدم الاجندات ديال اخنوش في هاد 5 سنين؟ هادوك الاجندات بكثرة اللي يتخدموا، وفي صالح من؟ ماشي هادو. هادو بعدا هادو راهم اخطر من اخنوش. هاد الفيغورات هادو اخطر من اخنوش ب1000 مليار درجه. عرفتي الا مشات شد شي واحد في هادو الحكومات ال5 سنين الجايه، والله يا المغاربة كاين فيكم اللي غيولي يمشي بالحفا. والله تتوليو تاكلوا اللحم 170 درهم الكيلو حتى 180 درهم الكيلو. انا فين قلتها لكم، الا واحد في هادو شد الحكومة في هاد ال5 سنين الجايه، انا قلتها لكم. هادو راهم مع المعارضه، هادو راه مع المعارضه، وهادو هما اللي صوتوا على قانون الاضراب. انا عارف بين بزاف ديال المغاربة ما غيفهمونيش شنو كنقول، لان راسكم معشش فيه الكره، راسكم فيه التخربيق، راسكم كيعرفوا حاجة وحده، كيعرف غير الحكيمي، ما تعرفش هادشي اللي كنقول الا الناس، الا القلائل اللي هما كيفهموا، الناس اللي كيبحثوا، كيقراو، واللي باغيين الخير للبلاد. هادو مع المعارضه، وهادو هما اللي صوتوا على قانون الاضراب، وهادو هما اللي صوتوا ضد ملتمس الرقابه. هذا كيخرج دابا حيت الانتخابات قريبه، حامية فيهم بيضاء، كيخرجوا كيقول لك لا غلاء الاسعار والشعب مقهور وكيفاش وعلاش والميزانيه وهذه، مع العلم انهم هما اللي ضاربين من الميزانيه. كيبدا يمثلوا على الشعب بحال التماسيح. وما كذبش اللي قال لك السياسيين مثل القنافذ ولا في قنفذ املس، اللي حطيتي عليه يديك يحرقك بالشوك اللي فيه، لانهم بحال القنافذ كلهم حرشين قاصحين. لهذا ردوا بالكم من التماسيح وردوا بالكم من القنافذ.